هذا العدد برعاية للابوغاتوار نوفو نورديسك. Salam, continuons à nous intéresser au diabète, car c'est l'une des maladies qui fait le plus parler d'elle en Algérie. Presque 5 millions de nos concitoyens en sont atteints, avec une prévalence qui peut avoisiner les 15% de la population. Cette augmentation du nombre de diabétiques concerne toutes les tranches d'âge. Contrairement à ce qu'on peut penser, les plus jeunes ne sont pas épargnés, car le nombre de jeunes Algériens diabétiques connaît une croissance fulgurante dans notre pays. نستمر في الاهتمام بمرض السكري لأنه أحد أكثر الأمراض التي يتم الحديث عنها. في الجزائر ما يقارب 5 ملايين من إخواننا المواطنين المعنيين. هذه الزيادة تهم جميع فئات العمر على عكس ما قد يعتقده المرء الأصغر سنا معني. عدد الشباب المصابين بالسكري يتزايد بشكل كبير في بلدنا. Si le diabète touche l'adulte, il peut aussi concerner l'enfant. C'est notre propos du jour. D'abord, comment le définir et est-ce que le diabète sucré chez l'enfant est similaire à celui de l'adulte? Visiblement, c'est un trouble métabolique. Alors, quelles catégories d'enfants sont à risque? L'hérédité dans tout cela, c'est-à-dire lorsque un des parents est diabétique. Comment se fait le diagnostic? Comment explique-t-on le diabète à son enfant puisque on est dans l'éducation thérapeutique? Et enfin, le traitement de nos jours ou les traitements de nos jours, quelles sont les nouveautés? ما هو الفرق بين الأطفال والبالغين؟ ما هي الفئة الأطفال المعرضة للخطر أكثر؟ الوراثة عند أحد الوالدين؟ كيف يتم التشخيص؟ كيف نفسر مرض السكري للطفل؟ وأخيرا علاج اليوم. Halti, c'est tout de suite. Et nous avons le plaisir de recevoir aujourd'hui le professeur Menobia Bensmina. Bonjour professeur. Bonjour à vous. Merci d'être avec nous. Vous êtes chef de service pédiatrie au CHU de Douira, chef de service pédiatrie B, et vous avez été dans la consultation pédiatrique au CHU de Bablouak pendant 20 ans. Merci d'être avec nous. Première question professeur, qu'est-ce que le diabète chez l'enfant? Tout d'abord, merci à vous de m'avoir invité باش نتكلم على هذا الموضوع تاع مرض السكري عند الأطفال باسكو موضوع يهمني وعملت فيه كاع لا كارير تاعي. Pour définir التعريف تاع مرض السكري هي نفس التعريف تاع مرض السكري عند الكبار. مرض السكري عند الأطفال التعريف تاعه هو زيادة نسبة السكر في الدم. كي تزيد نسبة السكر فوق جرام 26 كي يكون صائم كي نديروا تعيارات الصباح المرض يكون اجان ويروح للمخبر نلقاو لو ريزولتا اكثر من 1.26 ولا اذا درنا تعيارات في نيمبورت كال مومون دو لا جورني في اي وقت في اليوم ولقينا بلي اكثر من 2 جرامات. هذا هو التعريف تاع مرض السكري عند الطفل هي نفسها التعريف تاع مرض السكري عند الكبار. Alors, est-ce qu'on peut parler de type 1 et de type 2 chez l'enfant? يعني النوع الأول والنوع الثاني عند الطفل؟ طبعا كاين أنواع واحد أخرين من غير لو ديابيت دو تيب 1 ولا ديابيت دو تيب 2 بس كاين أنواع واحد أخرين مي هذوك الأنواع يسون غار قلال لو غران بوبليك المجتمع ما يعرفهمش يعرفوا غير نوع واحد ونوع اثنين. عند الأطفال 90% توصل حتى ل 95% عندنا نوع السكري من نمط واحد. قليل النمط 2 مام إذا تغيير تاع النمط المعيشي تاعنا الماكلة سريعة عدم بذل جهد عضلي ما كانش الرياضة وزيادة السمنة مام نوع 2 راهو يزيد عند الأطفال نقدر نقولوا باللي 90% حتى أكثر من 90% نوع واحد. Alors professeur, quels sont les premiers signes, les symptômes permettant de dire que l'enfant est diabétique يعني العلامات الأعراض لتشخيص السكري عند الأطفال؟ لي بروميير سين الاعراض اللي لازم الاولياء يهتموا بهم باش ما نوصلوش لوقت الخطر انها الطفل يقدر يكون يبدا هو يعطش بزاف يحب يشرب الماء يزيد الكميه تاع الماء اللي يشربها. التبول سي دي زانفون كي يكونوا في المدرسه يقدروا كي يكونوا شويه كبار يدومونديو الاستاذه يروحوا سوفون لي تواليت باش جوستومون بوغ اوريني. ممكن ثاني يكون ان انفون كان نظيف سادير ما يبولش في الفراش ومن بعد يسو غومي يبول في الفراش سا دوا انكيتي لا مامان لازم تتحير يفو لي بارون
بارون لازم يتحيروا لازم يدوه عند الطبيب جوستومون باش نديروا هذاك التعيار سواء هو صائم ولا بعد الاكل. وتاني تقدر تكون تعب يقدر يشيان يزيد في الكميه تاع الاكل. هادو اعراض يبانوا بعض الاسابيع قبل ما يبان المرض. اذا خلينا المرض ما شخصناهش دو فاسون بريكوس قبل مبكر يكونوا اعراض بلو غراف اللي تقدر يوصل حتى الغيبوبه حتى ينشف من الماء سكون ابل لو كوما اسيدوسيتوزيك اي كي غراف ويقدر يوصل دي فوا ا ليكستريم حتى الوفاه. دونك حنا ماذا بينا لي بارون الاولياء يديتكت هاد لي سين. مام الاساتذه كيكونوا في المدرسه ان انفون يدوموندي طول الوقت يروح للمرحاض لازم ينبهوا الاولياء تاعهم باش الاولياء يديه عند الطبيب باش نخمو في مرض السكري. Peut-on être diabétique à la naissance يعني الطفل يتزاد وهو عنده مرض السكري؟ سي بوسيبل. هذا من نوع تاع السكر بارتيكولي يسموه لو ديابيت نيوناتال. لو ديابيت تاع الاطفال حديث الولاده. لو ديابيت نيوناتال انواع. كاين لو ديابيت نيوناتال تاع حديث الولاده يسموه ترانزيتوار اللي يكون ويروح. يقدر يكون يحتاج الانسولين مده 6 شهور 9 شهور ومن بعد يفا ديسباريتر. مي كاين احتمال كبير انه يعاود يولي اوتور دو لاج دو 14 ans. كاين نوع واحد اخر يسموه لو ديابيت نيوناتال كيف تاع حديث الولاده باردون بيرمانون يجي ويقعد. وهذا لو ديابيت نيوناتال بيرمانون سي ان نوع بارتيكولي تاع لو ديابيت اللي كنت نقول عليهم من قبل. سي با ان ديابيت دو تيب 1 سي با ان ديابيت دو تيب 2 سي انواع واحد اخرين تاع لو ديابيت كو عامه الناس ما يعرفوهمش اي كي نيسيسيت تشخيص ان بو بلو بريسي باكثر تدقيق باسكو لي تريتمون يقدروا ما يكونوش نفس لي تريتمون كو تاع لو ديابيت دو تيب 1 ou le diabète de type 2. Alors professeur, vous avez parlé justement de cette envie d'uriner, de cette envie de boire comme symptôme, يعني أعراض الطفل يحب يشرب يحب يتبول. Quand c'est un nourrisson qui يكون يعني un bébé كيفاش نعرفه؟ كي يكون ان بيبي سي انكور بلو ديفيسيل. لا سيتواسيون تكون صعيبه. علاش؟ باسكو الاعراض اللي يكون عندهم الصغار مثلا كي يكون عنده تنفس يزيد في التنفس لا بوليبني كي يجوا ميم كي عند الطبيب تجيه ديفيسيل باسكو حياخذها على انه التهاب في القصبه الهوائيه. اون فا بانسي ا برونكيوليت. كي يكون مثلا يبول بزاف ينشفوا من الماء اون فا بانسي بلي كاين مشكل تاع اسهال. اون فا با بانسي او ديابيت. سي بور سا كو نيمبورت كال اعراض عند لو نوريسون doivent justifier الطبيب لازم يكون vigilant ولازم نعايروا كمية الدم كمية السكر في الدم. Et c'est très difficile à détecter chez un nourrisson. على بها لازم كي يكونوا كاين أعراض يجي بور زيادة في التنفس يجي باسكو نشف من الماء اون باس نعايروا له. ماشي بلا تخدم غليسيمي فينوز نديروا لا غليسيمي كابيلير واذا لقينا دي فالور طالعين نتاكدوا بلا غليسيمي فينوز. Alors professeur Bensmina, le facteur héréditaire, le risque finalement lorsqu'on a un des parents qui est diabétique, العامل الوراثي. العامل الوراثي في لو ديابيت il est très compliqué et très complexe que ça soit في لو ديابيت دو تيب 2 ولا في لو ديابيت دو تيب 1. نهضروا على الديابيت دو تيب 2 اللي قلت لكم هي فئه قليله. مي اذا كاين عند واحد من الاولياء عنده مرض السكري نوع 2 الاحتمال ان الطفل يكون عنده مرض السكري نوع 2 ب 40%. اذا كان عندنا الوالدين بين زوج عندهم ديابيت دو تيب 2 الاحتمال انه واحد من الاطفال يكون عنده 70%. دونك كاين جانب وراثي مي سي اون هيريديتي كومبلكس. بور لو تيب 1 الاحتمال كيف اذا كاين عندك واحد من العائله تاعك والديك اخوك عنده مرض السكري نوع 1 لو ريسك مضاعف ب 15 انك تديفلوب الطفل يكون عنده مرض السكري نوع 1. دونك ليريديتي كاينه ماشي اون هيريديتي اذا عنده لازم تكون عندي مي لو ريسك اي بلوز امبورطون. Et ça reste complexe comme vous venez de le dire. Comment aujourd'hui on diagnostique le diabète يعني التشخيص تاع المرض السكري عند الاطفال؟ نقولوا بلي طفل عنده مرض السكري سا روجوان واش قلت لكم في لا ديفينيسيون في التعريف. السؤال الاول عندنا اعراض نعايروا له الدم الصباح اجا نلقاو بلي كميه السكر في الدم اكثر من غرام و26 نقولوا بلي عنده مرض السكري. اذا عيرنا له في وقت واحد اخر مثلا كان فطر وشرب قهوه تاعو ولقينا له اكثر من 2 غرامات اون فادير بلي عنده مرض السكري. هذه هي الطريقه اللي نشخصوا بها بطريقه سيغتان سي لي ديفينيسيون تاع مرض السكري. ابري عندنا طرق واحد اخرين باغ اكزومبل نقدروا كي نعايروا في البول نلقاو بلي كاين السكر نلقاو بلي كاين لاسيتون. هادو سي دي سين كي سون انديريكت يخلونا نعايروا في الدم. مي بوغ دير نشخصوا نقولوا واحد عنده مرض السكري نعايروا في الدم لا غليسيمي اجا ولا لا غليسيمي après le repas ونلقاوها اكثر من 2 غرامات. Alors comment traite-t-on le diabète chez l'enfant maintenant كيفاش
Je vais vous parler sur العلاج نهضر surtout على le diabète de type 1 أكثر من على le diabète de type 2 parce que أغلبية الأطفال عندهم un diabète de type 1 ou de toute manière كي نديروا التشخيص on les traite comme des diabètes de type 1 donc نستعملوا الانسولين هذا هو الدواء ما كانش غير الانسولين لا بريز ان شارج تاع مرض السكري هذا واش لازم يفهموا عامه الناس عندها ركائز والركائز هذه كثيره كاين الانسولين كاين الغذاء الصحي كاين الجهد العضلي العمل البدني سبور كاين لا بريز ان شارج بسيكولوجيك بالحاله النفسيه تاع هذاك الطفل دونك كاين بزاف حوايج كي سون انديسبونسابل كاين المراقبه لوتو كونترول غليسيميك المراقبه اليوميه للسكر تاع هذاك الطفل هادو كاع la prise en charge et le traitement du diabète. Alors professeur, y a-t-il un moyen d'éviter de se piquer puisqu'on imagine bien la contrainte chez un enfant يعني ولد صغير وعنده مرض السكري ونخموا يعني على هذيك لا بيكور. Alors حبيت يكون لو ميساج يكون بوزيتيف ايجابي. لحد الان عندنا الانسولين كدواء والانسولين راهي تتعطى غير بليزانجيكسيون بالحقن عندنا لوتو كونترول غليسيميك يندار في الاسبوع الثاني هاد لي زانفون يسوتو كونترول لي ريكومانداسيون تقول باللي لازم توصيات تاع لي سوسيتي سافون تقول باللي لازم يعيروا 6 خطرات حتى 10 خطرات في اليوم باش يقدروا يتحكموا في نسبه السكر في الدم تاعهم باش هما اللي يتحكموا في المرض ماشي المرض اللي يتحكم فيهم التشيكا يقدروا يوصلوا يديروا حتى 4 انجكسيون حتى توصل 5 انجكسيون في اليوم دونك كاين بزاف لي انجكسيون mais pour l'instant les moyens تاعنا le fait بنستعملوا لي ستيلو le fait اللي نغيروا لي زيغوي le fait اللي نغيروا لا لانسيت اللي عير بها تنقص شويه من الالم لي زوتر مويان اللي مالوغوزمون حنا الجزائريين لحد الان ماشي ما عندناش كاين اللي كاينين وما يسون با بري ان شارج بار لا سيكوريتي سوسيال بار الضمان الاجتماعي والاولياء ما يقدروش هما يخلصوا باسكو الثمن تاعهم باهظ المجتمع ما يقدرش لي بارون ما يقدروش يتحملوا هذا لا ديبونس هذا فاش لو كو تاع لا بريز ان شارج دونك c'est des contrôles نقدروا en scan برك c'est des capteurs qu'on place نبلاسيوهم هنايا في اليد et on passe dessus le capteur نغيروه كل 15 يوم ça nous permet de ne pas faire les contrôles هذوك في الأسبوع 5 مرات في اليوم on va se contenter de خطرة ولا زوج في اليوم donc نقصوا les injections d'insuline كاين المضخة تاع الانسولين la pompe à insuline اللي كاينة في الجزائر mais le prix تاعها il est très très cher donc ما يقدروش et ça nous permet نديروا l'injection تهبط من 5 في اليوم الخطرة كل 3 أيام donc il y a des possibilités maintenant je نقول faut toujours les traitements qu'on a que ça soit le stylo d'insuline que ça soit les bandelettes ou l'autocontrôle glycémique ils nous permettent d'avoir pas une vie normale حياة طبيعية je ne dirais pas ça mais en tout cas الأحسن ممكنة في الحالة في الظروف تاعنا donc لازم par rapport البلدان واحد اخرين كي قرب منا عندهم نفس الايكونومي تاع نفس الاقتصاد تاعنا احنا رانا ملاح الحمد لله ميم اذا ماشي معناتها لازم يفو كون سو بات باش يكون عندنا احسن للاطفال تاعنا والمرضى السكري بصفه عامه سواء الاطفال ولا الكبار. Parfait. Professeur, notre émission est, comme vous le savez, axée sur l'éducation thérapeutique. Alors je vous pose la question cruciale, comment explique-t-on à son enfant qu'il a le diabète? كيفاش نقدروا نفسروا يعني طفلنا وليدنا باللي عنده مرض السكري؟ هذا احنا نديروها في المرحله الاولى في وقت التشخيص كي يدخل هذا الانفان عنده مرض السكري نشرحه للاولياء ونشرحه للطفل كي يكون الطفل باش يتقبل جوستومون الحقن باش يتقبل لوتو كونترول très tôt il faut commencer dès qu'il يقدر يفهم نعطوا له معلومات اللي يقدر يفهمها alors الطريقه احنا اللي نستعملوها اننا نستعملوا دي ديسان رسومات نستعملوا دي فيديو نديروا لهم سور دي اورديناتور نوريو لهم البنكرياس نوريو لهم واش يصرى كي يكون عندنا مرض السكري نفهموهم باللي البنكرياس عضو هذاك العضو يفرز الانسولين سي ايماجي وهذيك الانسولين الدور تاعها خاطر الجسم تاعنا داير مجموعه تاع خلايا والخلايا هو مصنع وهذاك المصنع يسحق طاقه والطاقه تجينا من السكر والانسولين هي المفتاح اللي يخلي السكر يدخل داخل المصنع كم ما عندناش الانسولين اون شيماتيز كم اون ترانسفورم الخليه سي مصنع الانسولين سي المفتاح اللي يدخل والسكر هو الطاقه سكي فيك السكر يبقى في الباب والباب دونك شرايين ويطلع الكميه تاع السكر في الدم وحنا لا سيرش فاسون اللي نخلو هذيك الطاقه تدخل داخل الخليه اننا نعطوا له المفتاح بور لانستون المفتاح هي حقن سي الانسولين ونديروا بهم نحتاجوهم سينو المصنع تاعنا
هي الجسد تاعنا كامل مجموعه تاع المصانع ما يقدروش يعملوا كما لازم الحال. نبسطوا على حسب لو نيفو كي يكونوا كبار دي ادوليسون داروا ديجا دروس تاع العلوم تعلموا على البنكرياس يعرفوا comprennent surtout le danger. Exactement. الخطر تاع هذا المرض. L'éducation thérapeutique, c'est plusieurs informations qu'on leur donne. Donc au moment du diagnostic, on leur dit واش هو مرض السكري باش يفهموا وعلاش لازم يديروا الانسولين، بلي الانسولين انديسبونسابل ما يقدروش يعيشوا بلا بها. ما يقدرش طفل عنده مرض السكري يعيش بلا الانسولين. دونك انديسبونسابل لازم يفهم وعلاش هي انديسبونسابل. même اذا نستعملوا واش يقدر يفهم هو. Très bien. Alors, des sous-questions, toujours dans cette éducation thérapeutique, et comment expliquer à l'enfant à quel âge un jeune diabétique peut-il s'occuper de son diabète? واش من العام اللي يقدر يكون autonome يعني يلتهب روحه؟ Alors, autonome complètement, c'est difficile. Même l'OMS, المنظمة العالمية للصحة تقول بلي les diabétiques adultes يوصلوا يكونوا l'autonomie complète حتى ل 25 سنة. Ça ne concerne pas que les enfants. مي في المرض السكري احنا واش نقول لهم ديجا بعد لاج دو 7 ans الام وما حنايا نقدروا نعلموا لهم يرجعوا يديروا لو كونترول غليسيميك وحدهم سيتادير يعايروا الكميه تاع الدم وحدهم و ils peuvent interpréter 9 سنين تبدا الام توري له كيفاش يدير سون انجكسيون توجور سوبرفيزي بار ان ادولت لازم دائما يكون واحد كبير اكوتي يشوف واش راهو يدير وي لو كوريج سي يا دي زيرور باسكو يا دي زيتاب في الانجكسيون نوريوها لهم وميم لو كان يكونوا يعرفوها دي فوا ينساو باغ كيديروا بسرعه صباحا يروح للمدرسه ولا مقلق faut toujours superviser pour s'assurer que il fait bien les consultations دائما on vérifie est-ce qu'il le fait correctement et on corrige s'il y a des erreurs. Après à partir de 11-14 ans يقدروا يديسيديو هما د لا دوز دانسولين اللي يديروها على حسب واش راح ياكل على حسب ولا عنده سبور ولا ما عندوش سبور ولا ديسيدا ينوض ولا ديسيدا يرقد دونك سا ديبون دو لاج دو هذا سي هكا دو فاسون شيماتيك تقدر تكون قبل كاين دي زانفون كي سون بلو فيف يقدروا يديروا حوايج افون وكاين دي زانفون ايزون بوزون دو بلوس دو طون ولا ما يتقبلوش المرض يحبوا ما يديروش اتر سوبرفيزي حنا المهم نوصلوهم انهم يكونوا اوتونوم هذه الاوتونومي تكون بمراحل. Très bien. L'aspect psychologique et le rôle de la famille يعني الجانب النفسي ودور الأسرة. indispensable كما قلت كاين ركائز تاع لا بريزون شارج ركائز تاع لا بريزون شارج تاع مرض السكري من بين الركائز هي لا بريزون شارج بسيكولوجيك لا بريزون شارج بسيكولوجيك في وقت التشخيص كي نقولوا العائله باللي الطفل تاعك عنده مرض السكري سي اون بيريود دو سيديراسيون ils sont choqués par le diagnostic كاين يقولوا امبوسيبل مرض السكري ما يقيسش دراري صغار كاين وقت هذيك تاع لا سيديراسيون يجوز ومن بعد يجي الوقت تاع لاكسبتاسيون يتقبلوا المرض كي يجي وقت تاع تقبل المرض نقدروا نديروا معاهم ليدوكاسيون ثيرابيوتيك دونك كاين لا بريزون شارج انيسيال ومن بعد لا بريزون شارج الي كونتينيو حتى نوصلوا لاج ادولت وحتى نو لي كونفي اوز ادولت اي في هاد لا بريزون شارج العائله عندها دور انديسبونسابل باش تكون عائله مساعده مثلا كي نعطوا لهم نصائح على التغذيه هذيك العائله لازم نصائح للعائله كلها ماشي غير الطفل اللي عنده مرض السكري لازم يلابليك دي ريغل العائله والنظام الصحي لكاع العائله دونك لازم تعاونوا لو ديسكور تاع الوالدين كيقولوا له مثلا على جالك ما نشروش غازوج على جالك ما نجيبوش الشيكولا على يعني فوالا او كونترير حنا لور دي لازم غراس ا توا تعلمنا يكون عندنا غذاء صحي تعلمنا نحافظوا على الصحه تاعنا دونك il faut que le discours يكون un discours positif et pas un discours négatif et le rôle de la famille est indispensable. Le suivi à l'école في المدرسه يعني نقطه هامه هذه احنا في الجزائر ما عندناش دي بروغرام انتغري دي بروجي داكوي انتغري في الجيري كاين في بلدان واحد اخرين مي عندنا الصحه المدرسيه وعندنا اطباء تاع الصحه المدرسيه كي يقدروا يعملوا دور امبورطون كي يكونوا هما انفورمي دونك يكون عندنا طفل عنده مرض السكري نديروا له ان سيرتيفيكا اللي عنده مرض السكري اذا لازم يكونوا دي بريكوسيون بارتيكولير هذاك الطفل اون في ان كوريي باش يكونوا دي بريكوسيون باسكو يفو افوار باغ اكزومبل لو غلوكاغون كيهبط له السكر لازم يكون عنده السكر سور لي لازم يدي لاباري تاعو يقيس به السكر لازم يخرج اذا لازم يكون عنده لمجه كاين دي بريكوسيون ابروند في المدرسه احنا كل واحد يا با دو ريغل يا با دو ريغل مي كل واحد يهتم بمرض السكري تاع الطفل يسادريس الطبيب تاع الصحه المدرسيه يقدر يعاونوا بزاف. Alors pour l'étape de la puberté يعني l'adolescence مرحله المراهقه مرحله صعبه بالك الطفل يتقبل مرضو كي يكون صغير باسكو ما يعرفش لكن كي يلحق l'adolescence c'est une autre histoire. C'est très difficile في كاع في لي سيرفيس اللي يديروا مرض السكري في العالم لي بلو بوينتو مرحله المراهقه مع مرض السكري مرحله تري ديفيسيل من نسيو اون لي زاكومباني نعاونوهم نروحوا معاهم نديروا معاهم ان كونطرا مورال واش يقدر يدير واش يتقبل يدير واش ما يتقبلش يدير ليسانسيال سي ما لازمش يروح لو كونتاكت
ما لازمش il abandonne ويرجع ما يجيش nos consultations. Même s'il refuse ما يديروش حوايج, il décide de ne pas se contrôler, احنا on est là, on est présent, on attend qu'ils reviennent vers nous. À un moment ou à un autre يعاودوا يرجعوا et on va passer une période اللي ça va être beaucoup plus calme, ils sont posés, ils n'ont pas le choix, يتقبلوا هذا المرض حيعيشوا به حياتهم كاع. Donc هذيك المرحله احنا le médecin, le diabétologue pédiatre يكون j'allais dire un roc, il s'appuie. Ils reviennent vers nous, même si on passe 1 an, 12 ans, qu'il y a des turbulences. Il n'a pas le choix. Voilà. Il n'a pas le choix. Alors, nous avons beaucoup de questions du public. Le thème est très intéressant, vous allez me dire, professeur. Des réponses brèves, si vous permettez. Le régime alimentaire de l'enfant diabétique est-il restrictif? Est-ce que الطفل ما يقدرش ياكل كي يكون عنده مرض السكري واش يقدروا ياكلوا الاطفال؟ Alors, بصفة عامة. أصلاً ما لازمش نستعملوا كلمة ريجيم باسكو ماشي ريجيم, c'est نظام غذائي. C'est pas un régime du tout, donc ماشي restrictif. Exactement, نفس الاحتياجات, نفس les besoins تاع un enfant du même âge. Donc surtout pas utiliser le terme régime ولا حمية. نظام غذائي صحي. الوجبات كما لازم الحال 3 وجبات, اللمجة إذا يحتاج لمجة, كان عنده اللمجة تاع العشية باسكو احنا اللي انستيتيوشنال في لا سوسيتي تاعنا, مي فريمون نظام غذائي مي ماشي ريجيم. L'enfant diabétique est-il privé de sucreries? ما يقدرش ياكل يعني الحلويات. Alors, privé de sucreries ماشي spécifique للطفل اللي عنده مرض السكري. C'est la règle اللي لازم تكون عند جميع الأطفال. السكريات ماشي وي على بالي ماشي غذاء indispensable, ما نحتاجوش. C'est pour se donner du plaisir de temps en temps, خطرة في الأسبوع, خطرتين في الأسبوع ولا في 15 يوم ممكن. في اوقات اللي يكون عنده ماكله واحده اخرى ودار الانسولين تاعو, ماشي حاجه ممنوعه. خارج اوقات الاكل في كل وقت, في الصباح في العشيه, الحلوى والشوينغام والشيكولا, ماشي للطفل السكري اللي عنده مرض السكري, لجميع الاطفال. Voilà. Alors, est-ce que les injections sont douloureuses pour l'enfant? يعني est-ce يوجعوه؟ Alors les injections sont douloureuses, نكذبوا عليهم لو كان نقولوا لهم بلي ما يوجعوش. ميم اذا دركا بالمواد اللي عندنا بلي ستيلو كي نغيروا ليغوي, فو سورتو نكونوا في الوقايه. كي نغيروا ليغوي كيما نقولوا لهم لازم تتغير نورمالمون شاك انجكسيون, ما كانش لا دولور. كوم سي با رامبورسي باغ الضمان الاجتماعي ما يغيروش هما كل انجكسيون, مي معليش وما يغيروا خطره في اليوم بعد ما داروا 4 انجكسيون. كيغيروا كل على فان دو لا جورني يديروا لور 4 انجكسيون, وفي العشيه كيدير سان انجكسيون تاع لو روبا دو سوار تاع العشاء, ينحي ليغوي, يغلق ستيلو تاعو, وغدوه من داك يديروا نوت ريغوي. لا دولور ما تكونش, وان توكا تنقص بطريقه تري تري امبورطونت. pour les لانسيت كيف درت عيار تاعو, كي ينسى هذيك لا لانسيت ويخليها دي فوا مده 7 ايام 10 ايام, سي نورمال توجعو باسكو تحفه, دونك تدخل في لابو ترجع توجع. دونك لازم يغيرها, سي تري امبورطون. يديروا لوحدهم ان ريتم, ان ريتوال, يغيرها كل يوم باسكو عير بها 4 خطرات ولا 6 خطرات, ولا يعيرها كل يومين على حساب واش يقدروا يشريوا الاولياء. مي ان توكا سكي سور ما لازمش ينساوها. المشكله سي كو سا كوت با تري شير, مي في البودجي تاع عائله ممكن سا كوت دو لارجون, تاثر شويه. دونك نقدروا نفهمهم, هما اكثر ماشي مشكل تاع دراهم, اكثر مشكل تاع ينساوها. دونك ابري توجعهم, دونك نكونوا في الوقايه باش ما توجعهمش. Professeur, le sport est-il conseillé pour le jeune diabétique? رياضه. Bien sûr, le sport fait partie du traitement, كيما الانسولين, كيما الغذاء, كيما l'éducation thérapeutique. لازم على الاقل يديروا 30 دقيقه جهد عضلي خفيف, ماشي جهد عضلي يكون كبير بزاف. tous les jours, idéalement c'est كل يوم. donc surtout pas ما يديروش لي ديسبونس دو سبور في المدرسه. اذا كاين لي بريكوسيون تاع لا سيكوريتي تاع داخل المدرسه, يقدر يعير, اذا السكر تاعو هابط يدير ياخذ السكر, يفو ميو يديروا لو سبور, بس ما عندهمش اون اوتر اوكازيون باش يديروا فرصه واحده اخرى باش يديروا فيها لو سبور. Très bien. Avant dernière question, un enfant diabétique est-il plus souvent malade qu'un autre enfant? يعني هل هو يتعرض للمرض اكثر؟ الطفل اللي عنده مرض السكري كيكون السكر تاعو متوازن, يعني vulnérable. كيكون السكر تاعو متوازن, il n'est pas plus vulnérable qu'un autre enfant. اذا كاين باغ كونطخ السكر تاعو déséquilibré, il est pas bien suivi, تما ils font plus d'infections, يديروا اكثر امراض infectieuses que d'autres malades, parce que السكر طالع في الدم يعطي الفرصه الامراض الجرثوميه انها تتطور. Et dernière question, les dispositions pour les enfants diabétiques en cette période Covid-19, qu'est-ce que vous pouvez nous dire là-dessus, professeur?
Il n'y a rien de particulier pour les enfants parce que الأطفال اللي عندهم مرض السكري في هذه la période تاع الكوفيد 19 déjà الأطفال معرضين للكوفيد ماشي معرضين بطريقة très importante وعندها les enfants نفس les précautions اللي لازم ياخذوهم كاع الأطفال c'est-à-dire يعني la ils sont pas distanciation plus à risque ما عندهمش خطر أكبر. dans toutes les études اللي داروهم il y a eu en décembre en novembre pardon novembre il y a eu la réunion internationale la conférence l'ISPAD تاع مرض السكري في العالم وداروا une étude justement تاع الكوفيد في العالم عند الأطفال وراو بلي il y a pas eu أكثر de formes graves par rapport au Covid que باقي الأطفال. Par contre ce qui s'est passé c'est que الناس ما يروحوش ما يتوجهوش للمستشفى et donc il y a eu plus de déséquilibre il y a eu أكثر les comas acédocétosiques بطريقة قليلة. على بالها احنا on conseille aux enfants aux parents اللي عندهم des enfants عندهم مرض السكري يتوجهوا للفحوصات تاعهم باسكو في المستشفيات ما حبسناش العمل كملنا نشوفوا الاطفال اللي عندهم مرض السكري ميم في لا بيريود وين حبست العمل لي سيرفيس دو بيدياتري في لي كونسلطاسيون سبيسياليزي كملنا العمل وكملنا نستقبلوهم هما ما كانوش يجيو وممكن يخليوا روحتهم مده طويله حتى لو ديابيت تاعهم يسو ديزيكيليبر. Parfait. Merci beaucoup, professeur. Merci à vous. D'avoir répondu à nos questions et aux questions bien sûr du public, du téléspectateur, professeur Mennoubia Bensmina, chef de service pédiatrie B au CHU d'Ouéra, Alger. Merci beaucoup. Voilà pour ce premier numéro consacré à une nouvelle série sur le diabète, bien sûr, puisque le sujet passionne. Il y aura d'autres très prochainement. Merci de rester fidèles. À bientôt. هذا العدد برعاية للابوغاتوار نوفو نورديسك.